الأرخص في العالم والأسهل لإزالة المشاعر السلبية. مشاعر الغضب أو مشاعر الاستياء أو المشاعر السلبية أو الخط اللي بتمشي عليه عشان تعمل اتجاه نفسي حزين. فين؟ هنا بين الإصبع الخنصر والإبصار، بين الإصبعين الصغيرين، أصغر إصبع في الجزء ده بالظبط. دلك المنطقة دي وأعمل كده ببساطة، وبعد كده أعمل كده، وبعد كده دي نقاط الطاقة، نقطة التفكير المستمر، النقاط اللي احنا اتعلمنا عليها في الTFT واللي قالوها الأجانب على إنها حاجة واو واختراع مذهل. احنا أصلا لما بنتوضى بنعمل كده وبنغسل كل ده وبنعمل كده بالمية أفضل وبنعمل كده. علشان كده كان الرسول عليه الصلاة والسلام بيقول أرحنا بها يا بلال، وعلشان كده نصحنا الرسول عليه الصلاة والسلام بالوضوء لما نغسل، وإن احنا نغير وضع جسمنا، وطبعا لو نصلي أفضل. هقول لكم جديد إن نقطة الغضب هنا في طرف الإصبع الصغير، يعني الغضب اللي بيعمل حروب ومشاكل وطلاق وخناقات وقتل هو هنا في هذا. فكر في أي شيء بيضايقك، فكر في أي شيء يغضبك، واعمل كده ببساطة، وبعدين 4-5 مرات، وهنا 4-5 مرات. اعمل هنا بالكل، هنا نقطة الخد، هنا نقطة الشعور بالذنب. دي تقنية اسمها TFT. هعلمكم تقنيات تانية جديدة سهلة وبسيطة تقدر تخلص منها بيها من المشاعر السلبية اللي هي بتراكمها بتسبب الأمراض ببساطة، ولا سحر ولا شعوذة، علاج بس بالحب. تحية. دلوقتي هنبدأ طريقة التخسيس بحبات الذرة. أولا أول حاجة هنقولها إن احنا نقعد في مكان هادي، مفيش أصوات جنبنا، مفيش تلفزيون، مفيش حد مزعج زي ابن فارس اللي بيصور ده. نبقى فول انرجي ان احنا بنعمل هذه حبات الذرة بنزودها او بنرصها علشان نعمل تخسيس. حبات الذرة بالشكل ده زي صف العسكر بطول صباعنا، مش مهم هما كام حبة، علشان ناس كتير سألوني 7 حبات 8 حبات، المهم ان هي تبقى طول صباعنا وخصوصا الاصبع الوسطى. اوكي، هنعمل ايه بعد كده؟ هنجيب شريط لاصق زي ده، ونحطه على حبات الذرة، الراس المدببة لتحت والراس العريضة لفوق، وهنحط الشريط اللاصق عليها، هيطلعوا بالشكل ده. هنحطهم ازاي؟ هنحطهم على الاصبع الوسطى من الايد اليمين للستات، الايد الشمال للرجالة. هقول لكم يعني ليه بالشكل ده، هنحطهم بالشكل ده. وقبل الاكل هنعمل تمرير للاصبع من تحت لفوق، من تحت لفوق حوالي 50 مرة. بنعمل ايه؟ بنعمل طرد للطاقة من الجسم. احنا لما بنقف بنصلي بنعمل حركة السهم علشان الطاقة تدخل من الجزء المدبب للجزء العريض. احنا في حركات حبات الذرة دي بنعمل العكس. طبعا هنظبطهم اكتر من كده ونعمل كده
حوالي 50 مرة قبل الأكل بتلت ساعة. هتعمل إيه؟ هتعمل طرد للطاقة من الجسم، وهتساعد الجسم إن هو يحرق الدهون بتاعته منه في نفسه. تحيات وانشروها. هنحط حبات الذرة، 3 حبات ذرة بالشكل ده، وهنحط عليهم شريط لاصق، الراس المدببة لفوق والراس العريضة لتحت. هنحطهم على الإصبع على ظهر أهي بالشكل ده، على نهاية الإظفر لحد كده، ونلزقهم ونعمل عكس اللي عملناه في التخسيس، من فوق لتحت من فوق لتحت علشان نساعد عملية التنفس. جربوها، بتعمل كاتم صوت للشخير، وكمان بتفيد في موضوع التبول اللا إرادي للأطفال. لا مش بالنسبة لك انت كبرت على كده. تبول لا إرادي هنعمل حبات الذرة زي ما وريتكم في الفيديو اللي قبل كده، وهنعمل كمان حركة لطيفة للطفل قبل النوم. هنعمل كده من أول هنا كده حوالي 30-40 مرة مع حبات الذرة اللي معمولة على الإصبع الصغير، 3 حبات راسها لفوق والجزء العريض لتحت. هنعمل الحركة دي من أول هنا لحد هنا لحد الركبة 30-40 مرة. هتساعد الطفل إنه ينام بسهولة، وكمان هتمنع التبول اللا إرادي بالليل إن شاء الله. في اليوم الأول لماجستير مصغر العلاج بنقاط الحب هو إزاي تعالج مشاعر الفقد أو مشاعر الحزن عن طريق تدليك نقطة معينة في الصدر. القلب في جهة الشمال، في نقطة في فوق الصدر فوق القلب مباشرة. قبل ما تحط ايدك عليها تذكر مشاعر الفقد، او يعني فقدت حد عزيز عليك، او حسيت بألم نفسي، انما هي اللي مشاعر الفقد اكتر. غمض عينك وتذكر هذه المشاعر. فقدت عزيز، اب، صديق، حبيب، شخص عزيز عليك. العقل ما بيعرفش الفرق بين الخيال والحقيقة، فأول ما هتعمل كده هتلاقي نقطة فوق القلب انتفخت وبدأت تألمك. دلكها مع عقارب الساعة وعكس عقارب الساعة. افضل تدلك فيها لحد ما تحس ان الألم اللي في النقطة دي بدأ يزول. طبعا مش هيحصل لك فقدان للذاكرة ولا حاجة، انما هيحصل ان المشاعر نفسها هتخف. الفيديو ده اهداء لكل الاشخاص العزيزين على قلبي والاصدقاء اللي فقدوا عزيز عليهم او حسوا بمشاعر الفقد او فقد حجم او من هذا القبيل. تحياتي واتمنى لكم الصحة والسعادة والتوفيق. اجعلوا السعادة عادة، انتوا الدنيا اكيد احلى باذن الله.